الله يعطيكم العافية. من الطبيعي خلال الأزمات أو تفشي الأوبئة يشعر الناس بالخوف والتوتر والقلق. مخاوفنا وتوترنا وقلقنا نابع من خوفنا من الإصابة بهذا الفيروس، أو خوفنا من الوفاة بهذا الفيروس، أو خوفنا أيضا من الإصابة ونقل العدوى للأفراد المحيطين فينا، خصوصا الأطفال وكبار السن. وأيضا مخاوفنا من فقدان سبل المعيشة بسبب الإصابة بهذا الفيروس أو فقدان وظيفتنا. وممكن يكون هناك بعض المخاوف عند بعض الأفراد من ابتعاد أصدقائهم وأقاربهم عنهم عند الإصابة بهذا الفيروس. مجموعة مخاوف مرتبطة بأفكارنا، مرتبطة بالأخبار اللي نسمعها عن هذا الفيروس، ومرتبطة أيضا بسلوكات المجتمع وأفراد المجتمع تجاه الأشخاص المصابين بهذا الفيروس. راح نحكي عن بعض إرشادات ممكن تساعدنا في تخفيف الضغط والتوتر النفسي والقلق اللي ممكن نعيشه خلال هاي الفترة. ولحتى نتعامل مع الضغوط النفسية خلال أزمة تفشي فيروس كورونا، لازم نعرف إنه من الطبيعي شعورنا بالخوف والتوتر والقلق خلال هاي الفترة. خلال فترة الحجر المنزلي لازم نحافظ على نمط حياتنا الصحي. نمط حياتنا الصحي بيعتمد على اتباع نظام غذائي مناسب، ممارسة الرياضة، النوم لساعات كافية، وأيضا التواصل مع الأشخاص المقربين والأشخاص اللي أنا بوثق فيهم. إما التواصل بيكون داخل محيط العائلة أو التواصل عبر مواقع التواصل الاجتماعي مع الأصدقاء أو الأقارب. نبتعد قدر الإمكان عن التدخين وتناول الأدوية اللي بنعتقد إنها سلوكات ممكن تخفف عنا من الضغط والتوتر النفسي. ولأنه خوفنا وقلقنا وتوترنا مرتبط بتوفر الحاجات الأساسية للمعيشة من عدم توفرها خلال هاي الفترة، فترة الحجر الصحي، ولحتى أضمن توفر الحاجات الأساسية للمعيشة مثل الدواء والغذاء والمياه، بفضل نعمل خطة. هاي الخطة بتشمل أرقام هواتف المحلات اللي عندها خدمة توصيل وممكن توصل هاي المواد لباب بيتي، وبتضمن إلي أقل فرص الاحتكاك المباشر مع الأشخاص داخل الأسواق والمحلات التجارية. فبفضل جميعا نعمل خطة. هاي الخطة تضمن إلي توفير المواد الأساسية، وأيضا أحافظ على التباعد الاجتماعي أو التباعد الجسدي اللي مطلوب منا في هاي الفترة. في ظل انتشار واسع لمواقع التواصل الاجتماعي وانتشار واسع للأخبار المغلوطة والغير مغلوطة عن هذا الفيروس، فأنا بكون في حيرة في أمري، بتشتت، بشعر بالتوتر والقلق بسبب نسبة الأخبار العالية اللي بشاهدها، وبتكون أحيانا أخبار متناقضة، وهذا الإشي دائما بخليني في دوامة وأشعر بالضغط والتوتر والقلق. فعشان أخفف من هاي المشاعر دائما أركز في مصدر معلوماتي على موقع صحي معتمد أو وكالة محلية معتمدة لحتى تخبرني بالوضع في البلد. فمثلا ممكن أني أتبع موقع وزارة الصحة الأردني أو موقع منظمة الصحة العالمية للاطلاع على الوضع العالمي. أحاول قدر الإمكان أني أقلل من سماع الأخبار السلبية المتعلقة بتفشي فيروس كورونا. أحاول قدر الإمكان أقلل من تناقل الأخبار هذه ما بيني وبين محيط أسرتي، لأنها أحيانا الأخبار المزعجة والسلبية ممكن تعيشني في جو من التوتر والقلق. عشان هيك ممكن بدل تناقل الأخبار السلبية اللي الشائعة في المجتمع، خلينا نقعد ما بيننا وبين أهلنا، نتبادل الذكريات الجميلة، نتبادل قصص حكايات، نحضر فيلم مع بعض، نشاهد مسرحية، نحاول نغير من نفسيتنا بدل ما ننشر الخوف والقلق ما بين بعض. كل واحد فينا خلال حياته تعرض للضغوط النفسية، وخلال تعرضه لهذه الضغوط النفسية كان يمارس بعض السلوكات أو تعلم بعض المهارات اللي ممكن تخفف عنه الضغط والتوتر. عشان هيك خلونا مع بعض نرجع نستذكر هذه السلوكات ونرجع نمارسها عشان تخفف عنا الضغط والتوتر. مثلا في ناس كانت كل ما تحس بالضغط النفسي تروح ترسم، وفي ناس كانت تكتب، وناس كانت تقرأ، وناس كانت تزرع. كل حدا فينا بيمارس نشاط وسلوك معين لحتى يخفف عنه الضغط والتوتر. خلينا ندور جواتنا لحتى نشوف شو السلوكات أو المهارات
اللي تعلمناها واكتسبناها خلال حياتنا بتخفف عنا الضغط والتوتر. إذا شعرنا في أي وقت بتوتر أو ضغط نفسي شديد، ما أتردد للحظة إني أتواصل مع أحد المختصين، أخصائي نفسي، أخصائي اجتماعي، أو أحد الكوادر الطبية اللي ممكن يعطيني المعلومة الصحيحة والدقيقة. شكرا لحسن استماعكم. عشان تضلكم بخير وأسركم بخير وبلدنا بألف خير، خليك بالبيت.